هاي نهاية اللقاء مع l'arbitre صحيتو. اذا نهاية اللقاء، فوز الميليا. كدا ربحوا ميليا الشبال امام الرسام. انتظار لي كدا ربحوا l'arbitre كدا 8-0، ضيعنا ضربة جزاء. صحيهم صحيهم من ميليا، فازوا جدارة واستحقاق، فوز مستحق لنجم ميليا امام شبال سيدي معروف. ها هادو les minimes، دوك يبداو les minimes. يوم الجمعة 15 نوفمبر 2024، هادو هما الشبال تاع الميليا، فازوا عن جدارة واستحقاق، فوز مقتنع. الله يبارك، صحيهم صحيهم. هادو les dirigeants تاعنا تاع سيدي معروف، الله يبارك. trésor هاوليك، ها دواس، ها trésorier ديالنا بولكرون، ها بوبتينا تاعنا رسام. العشية لنا رسام اخويا، الساعة العشية تروحوا العشية الصح. اذا كما قلنا 8-0. هاي برهومه الصغيرة منع، هاي بنت الويل عندها، هاوليك ناصر جاري، الله يبارك ما شاء الله.